مساء الخير، انا مريت والنهارده هعمل لكم الفول المدمس في البيت، وبجد مش هتجيبوه من بره تاني ابدا. دايما بعمل حوالي كيلو كده واعبيه في اكياس زي ما انتوا شايفين، وبيقعد معايا ايام كتيره قوي، وبجد بيكون طعمه احلى مليون مره من الجاهز، وكمان بطريقه بسيطه وسهله. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، ويلا بينا نبتدي الوصفه على طول. اول حاجه طبعا انا بنقع الفول من بالليل لتاني يوم، يعني حوالي بنقعه 12 ساعة. ده فول بلدي. ودلوقتي المية اول ما لقيتها انها هتبتدي تغلي او سخنة قوي، نزلت فيها بالفول اللي انا نقعاه، ونزلت بطماطمايه وليمونة كده، عملت فيها فتحات، حتى الطماطمايه عاملة فيها فتحة برضو. وبعد كده هنزل بشوية جزر مبشور. كمان انا ضفت عليه حوالي كوباية كده من العدس، بس اللقطة دي ما تصورتش، وكمان نص كوباية من الفول المدشوش. دي كده كل الاضافات اللي انا ضفتها للفول. هقلبه، وبعد كده هغطي عليه وهسيبه يغلي حوالي كده غلوتين او 3 غلوات. وانا حطاه هنا على النار الشعلة اللي هي الكبيرة شوية، لحد بس ما يغلي. وبعد ما يغلي معايا فهبتدي بقى ان انا هنقله على شعلة تانية اللي هي الكبيرة برضو شوية، وهخليه على نار هادية، اكنكم هتعملوا رز. هيقعد حوالي من 6 ل8 ساعات علشان اتأكد ان هو استوى كويس قوي، لان حباية الفول دي كمان كبيرة. وده شكله ولونه بجد حلو جدا. طبعا هسيبه ان هو يكمل التسوية بتاعته. انا بعرف ان هو استوى في الاخر لما بطلع واحدة كده واهرسها والاقي القشرة بتتهرس بكل سهولة. في الاخر كده يعني قرب ربع ساعة وهقفل على الفول. بحب اعمل الخطوة دي، ان انا اجيب نص كوباية مية واضيف عليها 3 معالق كبار من النشا، وادوب النشا في المية كويس، وبعد كده اضيفه على الحلة. الحركة دي بتخلي المية بتاعة الفول كده تقيلة شبه الجاهز كده، يعني ما تبقاش مية، ما يبقاش يعني سايب قوي. فانا بحب الحركة دي. وقدام شوية كمان هحط معلقة صغيرة كده من الكركم، عشان خاطر كمان تديله يعني لون حلو. بره الفول احنا بنجيبه جاهز، بتلاقوا لونه محمر شوية عشان بيكونوا حاطين فيه لون غذائي او لون صناعي. انا مش بحب ان انا استعمل الحاجات دي. فانا بس هضيف المية بالنشا عشان هيتقل معايا المية بتاعة الفول. وانتوا برضو بعد ما تقلبوه وتسيبوه على النار حوالي 10 دقايق او ربع ساعة كده، شوفوا القوام بتاعه. لو حسيتوا انتوا محتاجين تتقلوه اكتر فهتزودوا شوية كمان نشا. بس طبعا اهم حاجة ندوب النشا في المية بره الاول عشان ما يكتلش جوه الفول. بعد كده زي ما قلت لكم هضيف معلقة صغيرة كده من الكركم، برضو اختياري، لو مش حابين تضيفوها ما تضيفوهاش، يعني هي مش هتأثر قوي في الطعم، بس يعني بتدي كده لون حلو برضو للفول. هقلب، وبعد كده كمان في الاخر خالص بضيف كده حوالي فنجان صغير قوي من الخل، برضو بيحافظ على لون الفول وان هو ما يسودش معايا. حسيت ان انا عايزه اضيف معلقه صغيره كمان فضفتها في الوقت دوت. كل ده انا بعمله في الاخر خالص، اللي هو خلاص بيكون الفول فاضله كده ربع ساعه ولا 20 دقيقه بالكتير، ويكون خلاص كمل التسويه بتاعته. وبعد كده بقى هغطي عليه واسيبه ان هو خلاص يكمل اخر وقت ليه في التسويه. كده خلاص يعتبر الفول خلص التسويه بتاعته. اخر خطوه اللي قلت لكم عليها اللي هو حوالي كده ربع فنجان من الخل او فنجان صغير كده، ده اللي بضيفه في الاخر خالص، وبقلب الفول. وده بيخلي الفول يعني ما يسودش معايا ويفضل محافظ على لونه. انا بقى بقلب، وفي الوقت ده انا بسيبه بس بقى يبرد شويه. خلاص انا طفيت النار علشان ابتدي ان انا اعبيه في الاكياس. بجيب اللي هي الاكياس الطويله بتاعه اللبن، وابتدي ان انا اعبي فيه الفول. ده طبعا بعد ما غرفته في الطبق. وده شكله تمام. بدأت تقدروا تحطوا عليه اللي انتوا عاوزينه. وانا هنا بقى بعبيه في اكياس عشان يسهل عليا، بحط الاكياس دي في كوبايات، وده شكل الكمية اللي انا عبيتها. وبعد كده بحطه في الفريزر، وبطلع بقى يوم بيومه، وبجد بيبقى طعمه يا جماعة تحفة.
اتمنى تجربوه.